مرحبا، أنا آدم قدوم. زي ما وعدتكم السحب التحدي الأكبر معايا اللي حي من غير عم صور. عم صور اليوم مشوار. زي ما انتم شايفين في سيديهات وفيديوهات وأشياء وطاقات. ايش في؟ في شيء؟ لا. مين هذا؟ مين في وراي بيعمل هيك؟ امسكني. مرحبا قدوم، كيف حالك؟ ايش بتسوي؟ انا عم صابر بس معطفات، الاولاد بيحبوني وبينادوني شاطر. هو حكى لكم هو قدوم. قدوم ادم. ايش قدوم؟ ايش بتسوي؟ ايش كل سيديهاتي وديفيد؟ ايش بتسوي؟ بعمل السحب التحدي الاكبر. سحب التحدي الاكبر؟ بتسوي لحالك يا قدوم؟ زعلان منك انا. طب لا جيت؟ شو ليش اجيت؟ منيح اللي مسكتك، ايش ليش اجيت؟ السحب الاكبر، نعم نعم، يلا روح روح، انا بدي اسوي السحب. قوم قوم. انا وياك. قوم قوم، انت روح غاد، انا بضلني هون. يلا ها ها. يلا يا اولاد يا حلوين، اليوم التحدي الاكبر والسحب. انتوا بعتوا لنا بالفيسبوك، صح؟ بعتوا لنا بالفيسبوك؟ قول لهم انتوا بعتوا لنا بالفيسبوك؟ انتوا بعتوا لنا بالفيسبوك؟ انتوا بعتوا لنا بالفيسبوك؟ اوبا. بعتوا لنا بالفيسبوك عشان تربحوا معانا في اللي غنى انا عمو صابر بس مع الضفاطر، في اللي غنى بوم، في اللي بعتوا لنا صور كثير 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 كثير. كنتوا حلوين بتجننوا، صح عدو؟ حلوين حلوين بجننوا. واليوم زي ما شايفين بدنا ناخذ طاقية وبلوزة عمو صابر و DVD. ها ها قدوم، يلا ايش رايك نشوف مين اللي رح يفوز؟ حطينا كل اساميكم هون جوا الفازة هاي، ولا بعرف شو بيسموها. جاهز؟ انا بسكر منخاري عشان ما اشوفش وانت بتنقي. هب. سكر عينيك. مين؟ عينيك. هب. عينيك. عينيك دي، عيني. okay، هي سكرت عيني. وهلا بدي اسحب. هوبا، الفائز هو قبعة عمو صابر الفائز. يا سلام، شكرا شكرا شكرا. هي سلمت عليه، بعطيه بكره الهدية. طب قول لي وين، قول لي وين. هوبا، انا جواه. هوبا، تعالي نشوف مين الفائز، الفائز الاكبر. مبين عليه هذا. بفتح لك اياه. من وين؟ اي دولة؟ استنى انا بعرف انا عولاكة. امه طبخ ملوخية، انا بعرف هذا، طبخين ملوخية هدول، طبخين ملوخية. تا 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 تام، تا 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 تام، تا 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 تا. اوه هدول كتير كتير قريبين. wow، هاي تولين وهاني من يافا عروس البحر فلسطين. يا سلام، ربحتوا معانا، ربحتوا معانا. الفائز الاكبر تولين وهاني يافا عروس البحر فلسطين، تربحوا معانا هاي الجائزة، قبعة عمو صابر وبلوزة عمو صابر و DVD عمو صابر. عشان هيك رح نتواصل معاكم. واغاني. DVD واغاني مع بعض كمان. قدوم، هاي اول فائز. تعال نشوف كمان فائز، كمان واحد. يلا تعال نشوف. انت يلا كمان فائز. ترارام. ايش؟ wow، ريتال شايب، الباقة الغربية، فلسطين. يا سلام يا سلام يا سلام. اوه ايش هذا بلالين. يلا فزتي فزتي فزتي، يلا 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 نفوز، يلا يلا. ريتال شايب بقرة تبعتي لنا صينية بطاطا محشية لعمو صابر، بحب المحشي. مش هم لازم يبعتوا لنا؟ انا قصدي احنا نبعت لك طاقية عمو صابر وسي دي وبلوزة عمو صابر. تواصلي معنا بالفيسبوك، ايوه، عشان نعرف التفاصيل، وكمان نعرف قديش اي بلوزة كبيرة صغيرة وسط بندورة. يلا يا ولاد يا حلوين، بتمنى اليوم شفتوا انه في عندنا ولدين حلوين شاطرين فازوا معنا. شكرا كثير لكم، بتمنى انبسطتوا معنا. كان معاكم عمو صابر و قدوم وقدوم. يلا، اذا انتم حبيتوا وحبيتوا كمان تدخلوا على السحب، اكبسوا subscribe. ايوه، على الاحمر، على الاحمر. ايوه، دائما تابعونا لما يكون سحب. الى اللقاء. انا عمو صابر برسم على الدفاتر، الولاد بيحبوني وبينادوني شاطر، بحب اكل محشي.